واحد السلام عليكم الاخوان، بخير يعني هادشي تعاودو كلشي بخير. اليوم هي واحد السلعة، هاد السلعة هادي راه موجودة في ورزازات، اللي خاصها شي حاجة يسكرينيها. راه الحمد لله كلهم خروفات، راه فيها تقريبا وحدة هي اللي تنية، وحدة اللي تنية راه فيها سميتوها راسها كحل، راسها كحل وهي بيضاء، هي كبيرة فيهم. ما كلشي هادو تبارك الله راه باقيين صغارات. ها هي هادي هي اللي طالعة في الثنايا، هادي اللي ودناها كحلين هادي. اما الاكثرية دابا راه كلهم سنان الحليب تبارك الله، اللهم بارك. اللي غيخدم بهم راه باقي خلاهم يزيدو مازال واحد شوية، يزيدو زعما غير يتعلاو، فهمتي، راه باقيين صغارات، يزيدو باقي على واحد شوية باش ملي تلاح لهم التكار يكونوا زعما على استعداد ديال انه يشدو سميتو، يشدو الولاد. اما هما راه من دابا نيت تلوح لهم التكر، غير هو ما عندها سميتو، ما عند الخروفه كتعطل عليها، وما عندها كطوال تكمل الطولة ديالها، وكتعطي تبارك الله ولاد في المستوى. هادشي اللي كاين. اما الحمد لله راه وقت ما تلوح لهم التكر راه كلهم غادي يشدو الدرار. وكما كتشوفوا اللي خاصها شي حاجة سكريني الحاجة اللي خاصاه فسميتو في هاد الفيديو هذا، وصيفطها لنا في سميتو في النمرة اللي غنحطوها المباشر. وهاديك الساعة تواصلوا، راه الا اتفقنا على الثمن راه نصيفطو في اي بلاصة. المهم راه ال transport كيخلصو مول سميتو، مول النعجه ولا هذا اللي شراها. واللي كاين اللي عاوتاني كيبغيهم جملة هكا، عاوتاني راه ثمن اخر على حسب ال transport، راه نجيبهم ليه حتى لحدا الدار، فهمتي. راه كاين transport خاص كنكريو من عند الناس هنا وصافي، هو راه يجيبهم حتى لحدا الدار. هادشي اللي كان. تحية لكم الاخوان، اللهم يسر الجميع.